السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله تكونوا بخير وبألف خير كيما خليتكم وكيما عودتكم. رجعت لكم ان شاء الله وغادي نرجع بقوة ان شاء الله مع الفيديوهات، مع بزاف ان شاء الله، مع الوصفات، مع بعض les astuces، بعض الافكار، بعض بزاف صوالح ان شاء الله الا كتب ربي. Bien sûr ندو القدرة ولا البرمة تاعنا بعد ما حطينا الطابليه على رواحنا، اللي الطابليه obligatoire باه ما نوسخوش رواحنا. خليها نشعل la plaque de cuisson تاع باه نبداو نطيبو. حطيت القدرة والكسكاس، حطيت عليها الزيت، حطيت البصل، اللحم bien sûr، دجاج وغنم. انا الدجاج حتى من بعد نحطو خاطر ماشي تطيب بزاف كيما الغنم. وزدت لها حبه طوماطيس، عود قرفه bien sûr، والكبابه هذيك obligatoire. نزيد الزروديه ولا الجزر، كل واحد ولا كيما يقول له. ونحرك مليح مليح ونزيد مغرف كبيرة تاع ملح ونخليهم يتقلاو، ونزيد مغرف كبيرة تاع طماطم مصبره، ونخلي كل شيء يتحرك يتقلى على نار مهيله عفوا. ونرجع نجيب ندير les épices عفوا. عندي الفلفل الاسود، السكنجبير اللي هو الخرقوم، ونزيد الكركمه، ونزيد هادو هما التوابل اللي نستعملهم. نستعمل الكركمه والفلفل الاسود والفلفله حمراء عفوا نسيتها، والخرقوم ولا السكنجبير. نخليهم يتقلاو. من بعد نمرق، نروح نجيب القصعه تاعي ولا الجفنه، كل واحد وقلتها لكم ونعاودها لكم عنده سماواتهم، وانا معليش نقول لكم على شحال من اسم اللي دخل الفيديو، بالك ماشي كاع الناس تتكلم باللغة تاعنا. المهم ندي التفويره الاولى نفورو على ثلاث خطرات، في الثالثة ندهنو ان شاء الله. كل تفويره ونشمخها بالماء، كل وحده وعلى حسب الكسكس تاعها ولا حسب الطعام تاعها، شي يرفد ما وما يرفدش ما. انا هاد اللي نشريها الماركة من بعد نوريها لكم. Elle est très très bien، مليحة وشابه ويجي على حبه واحده، ما يتلبز ما يتعجن ما والو، يجيني على حبه واحدة كما راكم تشوفوا فيه. في القصعه ندي الفوره الاولى، قلت لكم شمختها بشوية ماء، نغطيها ونخليها تريح. En même temps نزيد الخضرة الاخرى كيما les courgettes. هنا التفويره الزوجة هذه نزيد les courgettes، ونزيد من بعد فاني كي ندير التفويره الزوجة راهي تفور هنايا، نعاود نشمخها ونعاود نردها. En même temps في الثالثة كي تفور التفويره الثالثة هنا vraiment غادي ندير السمن ولا الزبدة كيما بغيتو، نزيد الحمص في الاخر، نزيد البطاطا، ومن بعد نرجع ندهن. شوفوا المرقه جات ما شاء الله، شهيتكم في الجنة ان شاء الله. ونرجع نخلي المرقه تاعي طيب على نار مهيله، ونرجع en même temps ندير الكسكس التالي ولا الطعام التفويره التالية. نزيد السمن، انا ندير السمن ولا ديروا الزمن، كل واحد وكيفاه شي يحب، ونخليه ولا عفوا نحركه حتى يشرب كاع هذاك، ندهنه مليح مليح. Voilà، كنت نحوس على الكلمه، ندهنه مليح مليح. En même temps نديره في هذيك القصريه اللي غادي نحطها في الطابله. هذه القصريه جاتني من تونس اللي غادي ندير فيها الكسكس بالبلاد تاعها. صاحبتي جابتها لي، نقولها merci beaucoup. ونحطها في الطابله. بعد تشوفوني نحط service تاع الجزائر 100% جزائري، اللي تكون الحطه تكون على الطابله bien sûr. هنايا في اخر اللمسة هي القرفه مطحونه مغرف صغيره، نخليها طيب على 5 دقائق ومن بعد نطفي عليها قد اللي تدي النكهة تاع القرفه مع الاخر. وهذه هي الحطه، ان شاء الله عجبتكم وعجبتكم الوصفة تاع الكسكس، وان شاء الله نكون شرحت لكم مليح. هذا كسكس تاع بنت غليزان وغليزان، وكان يديروا فيه الخضرة اللفت et tout. انا على حسب ما ياكلوا صحاب الدار، البيض bien sûr، الزبيب، كاين شي صوالح ما وريتهم لكمش mais معروفين باه نزينوا بهم الكسكس. شهيتكم في الجنة ان شاء الله، وما تنساونيش بال j'aime، partage والكومنتيرات الشباب، ونتلاقاو في فيديو اخر مع astuces واحد اخرين باذن الله، والسلام عليكم.